بعد ما شفتوا تغطيتنا الحلقة اللي طافت في رياضات الهايك والسفر للاستمتاع، اليوم احنا ودينا ونتابع ونغطي لكم رياضات المضرب مرة ثانية مع بطل الكويت لاعب منتخب الكويت ونادي اليرموك عمار التميمي. يا اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من برنامج رياضه مو بسكور. مثل ما انتم شايفين احنا حاليا في اتحاد الكويت للسكواش، راح نتكلم بتفاصيل اكثر عن رياضه السكواش مع لاعب منتخب الكويت ونادي اليرموك عمار التميمي. مرحب فيك معنا بالبرنامج. حياكم الله باتحاد الكويت للسكواش. ما قصر، ودي اول شيء بالبدايه اعرف ليش بلشت الرياضه؟ ايش معنى دخلت رياضه السكواش ومن اي عمر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بديت برياضه السكواش من وانا بعمر 8 سنوات. طبعا انا شخص يعني عاشق للرياضه من صغري، من وانا صغير اتابع يعني اغلب الرياضات واعرف اغلب الرياضات، ولعبت كذا رياضه قبل لا العب السكواش. تقريبا لعبت تنس ارضي فتره قصيره برغبه كانت من الوالد. بس بعدين انا اخذت القرار ان ما ابي اكمل باللعبه. بعدين هم انا اخذت قرار ان ابي اجرب لعبه السكواش، ورحت نادي اليرموك وجربتها. وبعدين خلاص يعني قلت له خلاص انا ابي استمر فيها، وخذيت قرار اني اكمل فيها، والحمد لله استمريت فيها لغايه اليوم يعني. وهل شفت ان دخولك في التنس ساعد كونها انها هي لعبه مضرب وتقريبا نفس عندك وايد اشياء الفاندمنتالز او الاساسيات موجوده في الرياضه؟ انا من مارس لعبه التنس يعني كانت ممكن ما اتذكر الفتره، يمكن ايام او اسابيع بسيطه، وبعدها غيرت، فيمكن ما اثر بشكل كبير يعني الصراحه يعني. بس انه تقريبا انا اخذت القرار وحولت للعبه السكواش. ودخولك ما شاء الله في مثلا مجال الرياضه من عمر صغير، شلون شفت مجتمع السكواش من كونك هاوي دخلت الرياضه لمحترف لاعب منتخب الكويت، من ناحيه الدعم، التزامك انت، التزام اللاعبين والمجتمع حولك؟ اكيد انت لما تبدي باللعبه او تروح مكان جديد ايا كان سواء رياضه او غير الرياضه، انت ما تعرف الناس الموجوده وما تعرف طبيعه المكان وطبيعه الاجواء، فيمكن شويه تكون متردد. بس مع الوقت تروح يوم بعد يوم تبدي تتعرف على اللاعبين اللي معك، تتعرف على الاداريين، تتعرف على المدربين. والشيء اللي ساعدني ان انا كان في، اعتقد اذا ماني غلطان، كان في وايد لاعبين بعمري انا وانا صغير. فلما نروح احنا وايد نلعب مع بعض، يعني وايد لاعبين مثلا بالملعب وكذي ضد بعض بالتدريبات. اذكر ان كنا نخلص تدريب سكواش في ملعب كرة قدم يوم صلاة السكواش، فكنا نروح نلعب كرة قدم احنا يمكن 10 او اكثر. فهالشيء ساعد ان انت تستمر باللعبة، عكس يمكن لو انا رايح وانا الطفل الوحيد يمكن ما اتشجع يعني. هذا بالبداية هالشيء ساعد ان انا استمر باللعبة. بعدين اكيد كل ما تكبر تبدي تدش المنتخب، تبدي تسافر من عمر صغير، يعني من تحت 13 سنه تبدي تسافر مثلا، تبدي تعتمد على نفسك، ماكو احد يساعدك من البيت مثلا، تتعرف على لاعبين بالدول الثانيه، تلعب مع لاعبين يدد. اللاعبين اللي كنت تشوفهم بالكويت كنت تشوفهم مثلا ساعه او ساعتين، الحين انت عايش معاهم اسابيع يعني. فتبدي تتعرف عليهم بشكل اكثر، تشوف طبايعهم وكذي، وتكون صداقات تصير بشكل اكبر طبعا. وبعدين لما توصل مرحله العمومي وتبدي تسافر بطولات دوليه ويصير عندك صداقات من كل دول العالم، تبقون على تواصل سواء انت رجعت بالديره، بطولات ثانيه، مشاركاتكم. هذا من الشغلات اكيد طبعا بالرياضه بشكل عام. هذا الاساس بالرياضه، هي روح رياضيه قبل المنافسه بشكل عام طبعا. فانت مع ربعك اللي سافر معاهم، اللي تمرنت معاهم وانت صغير، هل وجودكم يعني مع بعض ولما لعبتوا ضد بعض مثلا في بطولات سواء محليه او خارجيه، هل كان التحدي مختلف؟ هل حسيت ان التحدي اكثر من فوز او اكثر من لعبك مثلا ضد اللاعبين من برا؟ هل حسيت ان لما تلعب ضد ربعك مختلف؟ اكيد يعني انت لما قاعد تتنافس مثلا مع رفيجك او منافس معك، لاعب معك بالنادي ولاعب معك بالمنتخب، هي لانها لعبه فرديه، فاللاعب اللي معك بالمنتخب ممكن انك انت تلعب معه يعني وبشكل كبير يعني. فاكيد راح تبدي تفرق بين ان المنافسه بالملعب شيء وعلاقتك فيه برا شيء ثاني. العلاقه تتم قويه طبعا، بس بالملعب راح يعني اللي ما يعرفنا راح يشوفنا من برا، راح يحس ان هذيل
ما يعرفون بعض او كنا كارهين بعض، بس بالنهايه لا، هذه منافسه شريفه، ومن تطلع من باب الملعب كل شيء ينتهي يعني. وطبعا كل ما تكبر بالعمر تفهم معنى هالشيء بشكل اكثر واعمق يعني. وهذا اللي تحاول اصلا تغرسه باللاعب من البدايه، ان انت بالملعب خلاص تنسى الناس اللي برا، اللاعب اللي قاعد تلعب ضده، انت هني داش الملعب تفوز وتطلع، طبعا مع الروح الرياضيه. طبعا. شلون شفت التحدي بكونك مشاركاتك في البطولات الخارجيه بعمر صغير؟ اكيد بالبدايه الموضوع يكون اصعب مع الممارسه والتكرار. بالسكواش او بالالعاب الرياضيه او حتى باي شيء ثاني، كثره تكرار الشيء يساعد انك انت يعني تتقنه، عرفت؟ فاكيد بالبدايه لما تشارك بطولات دوليه انت قاعد تسافر بروحك بدون وفد، بدون اداريين، بدون مدربين. مو نفس الالعاب الجماعيه ان الفريق كامل وفد 30 لاعب مثلا يروحون، لا انت في بطولات انت تروح بروحك، في بطولات تروح معك لاعب واحد، بطولات معك 2 3 على حسب البطوله. الطاقم الاداري عادي مو بس لاعبين. ايه فانت في بطولات تروح لها بروحك، فانت تحجز تذكره السفر وتحجز الفندق وترتب مواعيد التدريب وتحجز ملعب التدريب، وانت انت اللي راح تشوف متى مباراتك، وانت راح تعرف متى راح تنام ومتى راح تقوم، متى تاكل وجبه الريوق، متى تتغدى. وطبعا بالبدايه راح تبدي تغلط، مو عارف ترتب الاوقات هذه، لان على حسب وقت المباراه راح يترتب يومك كله، راح تعرف متى تقوم من النوم، متى تتريق، ومتى تتغدى، ومتى تتعشى وكذي. فبالبدايه راح تبدي تغلط، بس مع كثره الممارسه راح تبدي تعرف. ومثلا على حسب البطوله انت رايح مكان بعيد ولا مكان قريب، فتبي توصل قبلها بيوم، توصل قبلها بيومين، قبلها ب4 ايام. على اساس هذه كلها شغلات هذا خصوصا اذا انت رايح مثلا ديره بعيده. يعني طبعا. اذكر اخر بطوله لك كانت في ماليزيا. صح. فاكيد انت فرق التوقيت، فهذا شيء تحتاج ان طبعا يعني ماليزيا تعتبر دوله نوعا ما بعيده، فتروح قبلها يمكن 3 ايام 4 ايام كذي، عشان حتى 3 ايام يمكن مو كافي يعني، عشان تعتمد، عشان لانه فرق التوقيت كبير. نفس جت لاج، ما يعتبر جت لاج اللي ما تقدر تنام لكن ياثر على صحتك. فعشان تتعود على فرق التوقيت واجواء الملاعب هناك، لان انت ممكن تروح هناك جو الملعب يكون غير، يعني تختلف عليك الاجواء، فانت تتعود عليها. فكثره التكرار والممارسه راح تبدي اغلاطك تقل يعني. تقل مع الوقت. بغيت اسالك انت بلشت نفس مره ثانيه نرجع بعمر صغير وللوقت الحالي، اكيد انت مريت في فتره الدراسه، فتره الشغل، والفترات الشخصيه مثلا اللي واجهتك، شلون قدرت ان توازن بين الرياضه شغفك وهوايتك وبين حياتك الدراسيه وحياتك الشخصيه؟ اكيد انت لازم، لان انت رياضي وهالشيء هذا تسويه بشكل يومي، فلازم يصير في تضحيات، سواء من ناحيه الحياه الاجتماعيه او من ناحيه ممكن بالوظيفه ممكن ما تتقدم بشكل سريع، او نفس باقي ربعك مثلا، او حتى مثلا بالدراسه. بس والله مو شرط يعني، في ناس ما شاء الله تلاقيهم متفوقين بالدراسه وباللعب عادي يعني. في امثله كثيره. فانت تحاول كثر ما تقدر توازن، بس طبعا عشان تحقق اللي تبيه بالرياضه لازم يكون في حرمان من شغلات، وفي تضحيات بشغلات ثانيه. مثلا حياتك الاجتماعيه ممكن تكون اقل من الناس العاديه. صح. مثلا كذي يعني، فانت تحاول كثر ما تقدر توازن. وانا الحمد لله احس اني نوعا ما يعني موازن بكل الامور هذه تقريبا، يعني كثر ما اقدر يعني. هذا اهم شيء، صح، خصوصا يعني انت حياتك اجتماعيه، عندك حياتك الصحيه، النوم، الاكل يختلف عن باقي. مثلا رحت قعدات الديوانيات هذه صعب ان تحصل شباب يطلبون مثلا اكل صحي. هذه واحده من اهم التحديات ممكن تواجهها. يعني انا يمكن شخص على قولت كم، انا مثلا اروح الديوانيه او يعني مثلا اروح اماكن تجمعات وكذي، فممكن واحد يسالك ان انت ليش ما تجي، او ليش تمشي مبكر، او روحات البحر والبر مثلا لازم تروح، فانت تقول ان انا ما اقدر اروح، فيقول لك ليش. فاذا ما كان لاعب ما راح يفهم، بيقول لك ايش دعوه، ترى تمرين ساعتين يعني عادي، ليش ما تجي؟ بس هو لا، وانت لازم نايم عدل وماكل عدل وتكون يعني جاهز حق التدريب. وهذا يعني انا من كوني مثلا كرياضي ولعبت بطولات حتى خارجيه، احس ان هذا اصعب شيء يعني، خصوصا احنا بالكويت دوله اجتماعيه وجدا اجتماعيه، وهالشيء من الاساسيات هم موجود عندنا، فصعب انت تاخذ شيئين ضد بعض
من واحده من يعني التحديات اللي ممكن بالضبط ان تواجهها. هذا الكلام. ودي اول شيء ابارك لك بالدوري اللي خذيته مع نادي اليرموك. الله يبارك. ودي تشرح لي شنو شعورك والتجربه اللي مريت فيها من بدايه الدوري مع الفريق. طبعا مثل ما قلت الحمد لله احنا هالموسم فزنا بالدوري والكاس، فزنا يعني بكل البطولات المحليه، وفي بطولتين محليتين بالنسبه حق الفرق، فاحنا فزنا بالدوري والكاس الحمد لله. والحمد لله يمكن انا فزت بالدوري مع النادي مرات كثيره، يمكن 9 أو 10 مرات تقريبا يعني. ف لها الحمد اكيد. هذا شيء ما من فراغ، اكيد عقب تعب ومجهود وكذي، انا واكيد ربعي اللي معي بالفريق، لانه هو مجهود فريق كامل مو بس مجهودك انت كلاعب. مستوى الدوري صراحه يعني جيد اقدر اقول لك. في مباريات تلعبها الصراحه وايد قويه ووايد صعبه ومحتاجه تحضير بشكل كبير، يعني مستواها نفس مستوى مباريات البطولات الدوليه. وفي مباريات لا صراحه تكون مباريات جدا عاديه. مستوى الدوري انا اشوفه عادي، يعني اتمنى انه يتطور بشكل اكثر. يمكن انت لما تشارك بالدوري سنه سنتين وثلاثه واربعه وخمس يصير عندك شويه ملل، تبي شويه يمكن تجديد بامور الدوري او تجديد الحافز انك انت تيجي تلعب وانك تيجي تشارك، زياده المستوى. يعني بالنهايه صح، اذا انت قاعد تلعب ضد نفس اللاعبين تقريبا هم يعني غير انهم نفس اللاعبين، يمكن لو يصير في آلية جديدة حق مثلا الجوائز، مثلا اذا انت فزت مثلا تحصل الشغله الفلانيه كذي، او والله مثلا تاهلك حق انك انت تشارك بالبطوله الفلانيه، ممكن هالشيء هذا يجدد الحافز عندك. بس بالنسبه لي انا صار موضوع روتيني، ويعني موضوع جدا عادي، يعني عكس مثلا لاعب صغير. انا اقول لك يمكن لو انا مو فايز بالدوري اكيد ودي اني افوز فيه اول مره وثاني مره، يكون لك إيه؟ بس او حق اي شخص مثلا مو فايز بالدوري، بس اذا تفوزي مره مرتين الموضوع بالنسبه لك يصير يعني كافي خلاص. كلمنا عن اول مشاركاتك مع منتخب الكويت ولاخر مشاركاتك، شنو البطوله اللي تحسها كانت اقرب لعماد تميمي؟ بدايه مشاركاتي كانت تقريبا من منتخب تحت 13 سنه او منتخب تحت 15 سنه، يعني اول اختيار كان لي، واستمريت بالمشاركات بالبطولات الخليجيه والعربيه مع جميع المراحل السنيه لغايه ما وصلت لمرحله العمومي. والحمد لله تقريبا صار لي يمكن اكثر من 10 سنوات او 15 سنه امثل المنتخب العمومي، ومستمر بالمشاركات. وفي وايد بطولات مهمه يعني شاركنا فيها. ابرزها خلينا نقول مثلا دورات الالعاب الاسيويه، هذه بطوله تصير كل 4 سنوات، وهذه اولمبياد حق قاره اسيا. ايه، وثاني اكبر تجمع رياضي بالعالم يعني من بعد الاولمبياد. فبطوله جدا مهمه، ولانها تصير كل 4 سنوات فبطوله تصير غاليه ومهمه ان انت تبي تشارك فيها. والحمد لله يمكن انا توفقت اني شاركت ب4 دورات من 2010 و14 و18 و22 الاخيره بهانججو بالصين. والحمد لله فزنا بالميداليه البرونزيه بكوريا الجنوبيه ب 2014 انا وزملائي بالفريق، والحمد لله كان انجاز يعني وايد كبير. وغير دورات الالعاب الاسيويه في بطوله اسيا اللي تصير كل سنتين. اخر بطوله شاركنا فيها او اخر بطوله حققنا فيها المركز الثاني كانت بطوله اسيا بكوريا الجنوبيه 2022، وكان انجاز صراحه وايد كبير وغير متوقع، يعني ان احنا وصلنا للمباراه النهائيه. احنا كان تصنيفنا تقريبا يمكن الثامن على البطوله، لان 2020 احنا ما شاركنا فيها. فدشينا البطوله وحققنا فيها نتائج جدا ممتازه، وفزنا على منتخبات عريقه باللعبه، وهذا كان تحقيقنا المركز الثاني. وايضا ب 2010 حققنا المركز الثالث، وب 2012 البطوله هنا بالكويت بهالملعب حققنا المركز الثالث ايضا على اسيا ما شاء الله. و2014 بهونغ كونغ ايضا حققنا المركز الثالث على اسيا. وحققنا بطوله الخليج مرات كثيره، تقريبا كل بطولات الخليج الحمد لله منتخب الكويت هو اللي حققها. وحققنا بطوله غرب اسيا ب 2015. هذه يعني بشكل سريع ابرز بطولات مع المنتخب. وحتى بطولات العالم وصلنا المركز ال15 على العالم بطولة العالم، وهذا أحسن مركز منتخب الكويت وصل له. حققناه بالدنمارك 2009 وبأمريكا 2019، بينهم 10 سنين بس هم قدرنا نحقق المركز هذا. والحمد لله كنت موجود أنا بالبطولتين هذول يعني. وهذا شيء بالعكس واحد يفتخر فيه كرياضي بالكويت. يمكن الناس ما تعرف إن قاعد نحقق إحنا هالإنجازات وكذي
كونك انت جزء منه فهالشيء يعني بالعكس نتشرف احنا مثل هالالقاب. شرف لي. ودي اسالك سؤال، اللي احنا كنا بالساحه قاعد نشوف انه مو بس على المنطقه لكن حتى على العالم قاعد نشوف ان افضل لاعبين السكواش بالعالم اللي هم اللاعبين من مصر. عدل. فشنو تحس الفرق؟ شنو الشيء اللي هم مثلا عندهم واحنا ما عندنا؟ شنو الشيء يتميزون فيه؟ السؤال هذا يعني حتى ينسال حق اللاعبين المصريين نفسهم، وهم يمكن ما عندهم اجابه محدده على هالسؤال، بس هم اقول لك يمكن اغلب الاجابات اللي اسمعها منهم ان ومثلا كل دوله متميزه برياضه. خلينا نقول انت لما يقول لك البرازيل بتقول لك كره قدم مثلا كذي يعني. فمصر ايضا متميزه بلعبه السكواش، وايد اسباب، منها كثره عدد الممارسين للعبه بشكل جدا كبير، وكثره الملاعب، واهتمام اولياء الامور باللاعبين بشكل او بابنائهم يعني بشكل جنوني صراحه يعني. من عمر صغير طبعا. إيه. شيء ومهتمين فيه ويوفرون له كل سبل الدعم يعني بشكل كبير. ويمكن السبب الابرز اللاعبين يقولونه ان لان دائما في قدوه، دائما في بطل، فاللاعبين الصغار دائما يشوفون ان انا ابي اصير نفس فلان، نفس اللاعب هذا. فوجود القدوه او وجود البطل هذا السابق اللي الناس تشوفه او اللاعبين الصغار يشوفونه حافز. هالشيء هذا يعني يخلي فيه استمراريه، او في استمراريه للاجيال انها تستمر بتحقيق الانجازات. هم يقولون ان انا وايد لاعبين يقولون ان المصريين يعني ان انا لما دشيت دائما اول ما ادش دائما في بطل عالم مصري، فانا دائما ابي اصير نفسه. فهذا البطل يعتزل، هذا الصغير هو صار بطل العالم، فاللاعب الصغير الثاني اللي يدش يبي يصير نفسه، فيصير في استمراريه حق الاجيال يعني. فدائما وجود القدوه ان انا ابي اصير نفس فلان سواء بالرجال او بالسيدات، فهالشيء خلى في استمراريه يعني نفس ما احنا قاعد نشوف كرة قدم، محمد ابو تريكة كان موجود، فهذا عطى دافع حق اللاعبين اللي بعد الحين مثلا محمد صلاح حتى، فاكيد هذا يعطي دافع حق اللاعبين اليوم بعده من الاجيال. وكون مصر يعني حتى الاول على العالم بشكل فعلي بين السيدات والرجال، فهذا الشيء يعني اكيد يعطي حافز حق كل اللاعبين والاجيال القادمه. طبعا. بالنسبه للاولمبياد، ليش ما قاعد نشوف برايك وجود لعبه السكواش في الاولمبياد، وهل ممكن نشوفها بالمستقبل؟ سبب عدم وجودها بالاولمبياد السبب الرئيسي يمكن ما في سبب معين، بس انا اقول لك ان السكواش دشت الاولمبياد بالدوره الجايه اللي هي راح تصير بلوس انجلوس 2028، اول مره السكواش تدش الاولمبياد، وهذه راح تكون المره الاولى. وسبب عدم تواجدها المرات اللي طافت صراحه ما ادري يعني، في وايد اسباب، ما يعني كل ما تسال اي واحد كل واحد يعطيك سبب، بس ما في شيء محدد. بس اعتقد يعني واحد من الاسباب يمكن لازم الدول العظمى اللي بالعالم اعتقد يعني لازم هي يعني تكون لها ايد بالموضوع، او تكون لها رغبه ان اللعبه هذه تدش، او ان ممكن لو عندهم ابطال باللعبه كانوا راح يعني يقاتلون عشان اللعبه هذه تدش، او على حسب من الدوله المستضيفه للدوره تحاول انها تدخل لعبه تفيد رياضيينها. نفس ما شفنا بطوكيو 2020 ان اليابان قدروا يدخلون لعبه الكاراتيه للمره الاولى، والكاراتيه دشت بس بهالدوره، حتى دوره باريس شالوها يعني. فعلى حسب قوه الدوله المنظمه او رغبه اللجان الاولمبيه يعني مالت الدول يعني يصير عندها رغبه ان اللعبه هذه تدش او لا. زين، راح نشوفك باولمبياد لوس انجلوس ان شاء الله. الله كريم ان شاء الله، الله يعطينا العمر وربك يسهل لي وقتها يعني. امين امين ان شاء الله. في الختام ودي توجه نصيحه حق الجيل القادم، اللاعبين الموجودين حاليا، اللاعبين اللي بلشوا احترافهم حتى في المنتخب بعمر صغير او حتى للشباب الكبار. نصيحتي صراحه شيء عادي يعني، اي شيء بالدنيا محتاج التزام، ومحتاج انضباط، ومحتاج تكرار. يعني السكواش محتاج تكرار بشكل كبير. اكيد التزام بالتدريبات والالتزام بالمشاركه بالمباريات، وانك انت تستمر تشارك بالمباريات البطولات، حتى لو حسيت ان انت النتائج مو نفس ما انت تبيها او النتائج مو نفس النتائج المتوقعه، لا استمر بتدريبك. يعني الحل مو انك انت تروح تقعد بالبيت، لا الحل انك انت تستمر بتدريبك، واكيد النتائج يوم من الايام راح تجيلك، بس رياضه اكيد محتاجه صبر ومحتاجه انك انت تستمر بالمحاوله وتضحيه نفس ما انت قلت. طبعا اكيد يعني. شكرا لك اخوي عمار،
شرف ان احنا نقابلك واتحاد شرف الكويت لي. للسكواش. شكرا لك على وقتك. العفو وحياكم الله يا وقت. وهذه كانت مقابلتنا في اتحاد الكويت للسكواش مع عمار التميمي. اتمنى ان استمتعتوا واستفدتوا وتعرفتوا اكثر على رياضة السكواش.